هذه اخر مهمة نكلفك بها. الزمن هو اللي ما يتعاودش، الوقت هو اللي ما عنديش. خصني انت والشوافري يالا. ما تخرج فيا، ما تخرج فيا، راه يعطيك الصيغة. بالك هي منا ما نبيعش، وانت هو الوحيد اللي عندي فيك الثقة. انا ما عندي ثقة حتى في ربان.